العتاب غالي زيه زي الحب بالظبط، محتاج درجة قصوى من حسن التوجيه، وما ينفعش يروح للي ما يستحقش. اصل هتعاتب مين وعلى ايه؟ في حاجات واضحة زي عين الشمس، الصح والغلط معروفين، والاصول محدش بيكتسبها، والغلاوة محدش بيشتريها. العتاب فعل غالي لازم يروح لشخص غالي، مش للي كنت محتاجه ومشي متعمد، ومش للي فلت الايد وسابك تغرق وانت في أزمة، ومش للي بيسد ودانه عنك في اللحظة اللي هو عارف انك عاوز تفضفض. العتاب غالي جدا فما ترخصوش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم ملكات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن صحة وأفضل حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الفيديو بتاعنا النهاردة مختلف تماما وجميل جدا وروتين حلو قوي، كملوا معايا للآخر هيعجبكم ان شاء الله. وهنغسل سجاد بقى وهنسهر مع بعض، هنعمل أكلة حلوة كده للسهرة، وكمان هنعمل حاجة حلوة قوي. خليكم معايا لحد الآخر، هيعجبكم خالص انا متأكدة ان شاء الله. النهاردة بقى يا حلوين، المنظر الجميل، الخضرة والروائع الحلوة دي وخير الطبيعة، سبحان الخالق البديع بجد. احنا كنا فين؟ كنا مروحين من عند جده، كان فرح ابن خالي وكده، واحنا كنا راجعين، فعجبني قوي المنظر ده واحنا في الطريق كده، فقمت مصوراه. وقعدت بقى اسال ماما، انا طبعا كاتمه الصوت يعني عشان اعرف اسجل لكم، فعماله اسال ماما هو ده ايه، هو ده ايه. ماما عارفه، فكانت تقولي مثلا ده برسيم، انما ده بصل، ده زرع بتاع، ده كان شجر اللي هو الفواكه ده. فكانت عماله تشاور لي بقى وتقولي ده كذا وده كذا وكده، وكنت بكتسب منها يعني من خبرتها، كنت بعرف في الحاجات دي وكده، لاني يعني ما اعرفش طبعا. على فكرة سبحان الله انا بحب الجو الريفي ده جدا، على فكرة سبحان الله بجد، تكوني رايحة بحالة وترجعي بحالة تانية خالص، بجد سبحان الخالق البديع فعلا. الخضرة والزرع والغيطان والحاجات الجميلة دي بجد بتحيي القلب كده، وتحس ان انتوا بترجعوا فعلا غاسلين قلوبكم كده من اي حاجه بتزعلكم، غاسلين قلوبكم منقيينها كده من كل حاجه في الدنيا اصلا. فسبحان الله يعني خير الطبيعه ده بيغير النفسيه تماما. النهارده بقى دلوقتي احنا بنعمل ايه؟ كان جوزي صباحين اجازه يعني، فقلنا بقى اما نعمل شاي بلبن ونسهر مع بعض سهره حلوه كده. وعملت سندوتشات عيش طويل بقى هنا كنت بعمل شاي بلبن، والكوبايه الصغننه دي عشان ريونه يعني رينو ابني جميل القمر بتاعي. وانا مخففه الشاي ليا شويه عشان انا ما بشربش شاي اصلا. وانا لما بحب اعمل شاي بلبن انا بحب اغلي ميه على البوتاجاز، مش بحب اعملها في الكاتل. فهنا بوريكم، بصوا يا بنات، ده كان طقم الكنك، تقيل جدا والستانلس بتاعه حلو جدا وتقيل وجميل ما شاء الله، والايد هو كان قيم جدا وغالي، وكان بستاند كده، كانوا 3 كنكات بس. يعني في مره الستاند ده وقع مني كده من على الرخامه على الارض على السيراميك، يعني لقيت الايود كلها اتفكت. فلو حد يعرف دي بتتلزق بايه، هي الايد ستانلس، وفي الاخر كده المقبض بتاعها مش عارفه خامه كده، مش عارفه بصراحه الخامه دي ايه، بس يعني خامه مقوه كده وتقيله كده وحلوه بصراحه. فانا بصراحه مستخسره ان انا، هو حلو جدا واللسان بتاعه جميل ومش بيتحرق، مش محروق يعني ولا حاجه، وجميل، فعايزه الزقه بس مش عارفه بصراحه ده اوديه فين يتلزق. انا كده كده نازله ان شاء الله باذن الله، يعني المشتريات الجايه باذن الله على طول هنزل بقى اجيب طقم كنك تاني، يعني لحد ما اشوف لده صرفه، لان لما باجي امسكه انا بمسكه هو الماسك اللي هو السيليكون ده، ساعات بيلسعني برضو. لان السيليكون ده بيلسع برضو، يعني مش اللي هو بقى تمسكي وانتي مطمنه، لا بيلسع. فانا هنا عملت اهو كوبايتين ليا والبابا ريان، ورينو يا دوب عامله له بصوا بريحه الشاي كده، وانا كمان الكوبايه الفاتحه دي بتاعتي لان انا ما بشربش شاي، فعامله لي خفيف شويه. انما بابا ريان بقى عامله له الطبيعي المظبوط يعني. ريان عشان برضو ما بيشربش شاي عامله له يا دوب مسحه كده عشان يضحك عليه يعني، اصل تقولوا له خلوها في سركم. المهم ان انا عملت بقى سندوتشات جبنه بيضه وحط عليها جبنه رومي وجبنه وبتاع جبنه بيضه برضو ولانشون. اما جوزي بقى قال لي ما تحشيش العيش بتاعي، انا فتحته كله يعني، فقال لي ما تحشيليش العيش اللي انا هاكله حاجه خالص، فحشيت لي انا وريان، وبقيه العيش بقى كنت مفتحاه كده كده،
فبقيت العيش سبته من غير ما احشيهوله حاجه، اللي هو على الوش ده سبته بقى هو كده ياكله كده، يشربه مع الشاي بلبن ومش عايزه محشي حاجه. دخلنا يعتبر يعني احنا كنا بنتسحر عشان كنا هنصبح صايمين. إيه الحلو الجميل ابني سفيان بقى يسيبني كده اتمتع كده واتهنى كده واشرب الشاي باللبن من غير ما يعمل اي كوارث. لا ازاي، مينفعش. عملت يا ولاد عصير فراولة، ولقيت سفيان عمل ايه، قام شدلي. هو لسه يعني بيشب كده، بيحاول يشب ويشد في الحاجات وكده، بيستكشف. فاللي هو شدلي بتاع ده اسمه ايه، شفشق العصير، وقعهولي على السجادة اللي انا لسه فرشاها، اللي ملحقتش اتهنى بيها. صح. فانتوا متخيلين بقى عصير فراولة. ففي ساعتها قمت شايلاها، لا سبتها زي ما هي في المطبخ كده يعني، وجبت بقى ايه مية سخنة، وجبت كمان غطا يعني مسحوق، وغطا كلوريكس الوان، وهاتك بقى يا دعك. بقيت اكب في المية كده اللي بالمسحوق يعني دي، واكب كده على السجادة، وادعك بايه، بالسبونشة اللي انا مبستغناش عنها بصراحة. بغسيل السجاد حلوة قوي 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 قوي، من هنا لبصوا لكتير قوي. احلى كتير من فرش البلاط والحاجات دي بصراحة، لا جميلة. فقعدت بقى ادعك فيها، وانتوا زي ما انا وريتكم كده ان السجادة عندي اصلا ما شاء الله عالية قوي يعني، الكثافة بتاعتها يعني عالية. وعندي كمان الورد محفور كده، اللي هي الورد اللي باين في السجادة ده محفور. فطبعا ما اقولكوش بقى، عارفين اللي هو مسافة ما الشفشق نزل، شفشق كبير والله، ما لقيت ما شفتش انا اصلا العصير، ما بنليش ليه بقى، السجاده شفطته كله. عارفين زي الاسفنجه كده، بوريكم دي السبونشه اللي انا بغسل بيها، حلوه جدا، هي خشنه شويه دي، جميله بجد. فعارفين زي الاسفنجه بالظبط، اكنها السبونشه الاسفنج كده، الشفشق نزل، السجاده شربته في لحظه في لحظه، لانها عاليه ويعني تخينه كده وفاهمين. قعدت ادعكها بقى زي ما انتوا شفتوا كده، وقمت داخله. على فكره في خطوات كتير خالص انا قفلتها عشان كنت بدعك براحتي بقى، كنت بوريكم بس الايه الخطوات البدائيه اللي انا عملتها كده، وبقيه الوقت يعني كنت قافله الكاميرا. فخدتها بقى على البانيو عشان اشطفها بقى، ما ينفعناش بقى لا شطف جاف بقى ولا غسيل جاف ولا الكلام ده، لا لازم ميه كده، ميه جاريه كده ومسحوق ودعاكي وكبي. رغاوي رغاوي يعني. لان طبعا شاربه زي ما قلت لكم، شاربه لما شبعي، انا كان نفسي في بقي فراوله. ما تهنتش عليه، يلا خلاص خير مش نصيبنا اكيد. السجاده هي اللي قامت بالواجب. فقمت بقى غسلتها زي ما شفتوا كده، حطيتها في البانيو اهي تحت الدش، وبقيت يعني ايه انزل فيها، اقوم طوياها كده، انزل قصدي البتاع على فكره نسيت اقول لكم ان انا بالليل، يعني اللي حصل ده من سفيان كان بالليل في وقت السنه. بصراحه ما كنتش قادره ان انا اغسلها في وقتها، قمت شايلاها بقى في البانيو كده، ونزلت عليها برضو ميه، واتنقعت بقى، سبتها منقوعه في البانيو، وتاني يوم الصبح قمت غسلاها على طول، ما استنيتش يعني. عشان طبعا لو كنت سبت العصير الفراولة فيها كده بقى، كانت زمانها طبعا بقعت. انتوا عارفين الفراولة اصلا ما بتطلعش، وكانت زمانها بقى تعبتني في غسلها، تكون شربته ونشفت فيه كمان. فقمت شايلاها ونقعاها في البانيو. تاني يوم طبعا الصبح قمت غسلها على طول، وقعدت اشطف فيها بقى كده، والناحية اللي اشطفها وش وظهر اقوم طوياها كده، وهكذا بقية السجادة كلها كانت كده. الجزء اللي انا اشطفه جامد لحد ما اتاكد ان الجزء ده مش منزل لي غير ميه نظيفه، اقوم طوياه وشايفه غيره كده يعني. وفي الاخر بقى زي ما انتوا شفتوا كده، قمت موقفاها، وقعدت انزل عليها الدش لحد ما لقيت الميه نازله لي رايقه خالص. هي اصلا كانت نظيفه، بس بعد ما اتكب عليها العصير كانت شربت يعني، يعتبر كانت منزله لي كل الميه حمراء اصلا. وسبتها بقى خلاص الصفة اهي في البانيو برضو. قمت جايبه تاني اللي حصل. من ضمن الحاجات الجميلة اللي بتحصل يوميا، برضو اتكب على البطانية دي بتاعت الأطفال دي، اللي هي البينك دي. غسلتها برضو طبعا، حطيتها في البانيو زي ما انا دايما بقول لكم، بغسل البطاطين كده في البانيو، وافضل انزل واطلع عليها برجلي لحد ما تبقى نظيفة وزي الفل. وبرضو السجادة دي بتاعت أوضة النوم اتكب عليها برضو حاجات يعني، فغسلتها. برضو الدفاية دي
غسلتها بقى وقلت يعني ايه بلاش الخطوة دي معاكم خلاص، مش معقول هبقى داخلة جوه البانيو يعني بهدومي كده وتتغرق او كده، فالخطوة دي بصراحة ما صورتهاش معاكم عشان كنت بلبس البيت برضو. فدي كانت عندي مش نضيفة شوية، دي اللي اتغسلت بقى حلو. تعالوا نخش على المطبخ نشوف ايه ده. جوزي كان جايب راس خروف وهو اللي بيشفيها، ويلا بينا بقى ايه نسمع الحوار اللي دار ما بينا. الطبقة الخارجية دي اللي هي الجلد الخارجي ده الفروة بتاعته، طبعا لازم تكونوا بتعملوا بسكينة حامية جدا. واللي هناك ده كان جايب لنا بط وفراخ، فانا حطاهم يتنقعوا في ايه بقى، تعالوا ما اقولكم على ما يخلص دي. حطاهم يتنقعوا في، طبعا بعد ما غسلتهم حلو قوي حطيت عليهم ليمون بتاع 4 ليمونات كبار كده، وكمان حطيت ملح خشن وحطيت جنزبيل. طبعا انا دعكاهم حلو قوي قوي وسبتهم يتنقعوا شويه كده، وبعد كده بقى ايه هبقى ادعكهم بدقيق. انت بيقول لي امسكي معايا. بيعملوا الحاجات دي ازاي يا جماعه؟ والله انا عارفه ما اعرفش اكل اصلا لحمه الراس وما بحبهاش يعني، وبخاف منها ملمسها. ايه ده يا خبر ابيض. متقلبهاش عشان الحته دي نضيفه ومش عايزها تتوسخ من الميه. ماشي. امسكي ده اهي الحته دي، امسكي ايوه كده عشان افتحها عشان اعرف اسلخ الجنب ده لوحده. وبعد كده بصوا بكل سهوله ازاي بتتشال ازاي، بس اهم حاجه طبعا لما تيجي استخدمي سكينه حاميه عشان تبقى سهله معاكي كده، ايه ما تعذبكيش. السكينه دي لسه مطلعها من الجراب بتاعها واشتغل بيها. على فكره ده هو فضل نقعها شويه كتير كده عشان كانت مجمده في الثلاجه والله. لو هي سخنه بقى تبقى سهله معايا. لو هي لسه مطبوخه في ثواني 5 دقايق تشال في ساعتها. فضل فتح عليها الميه كتير قوي. هنا بقى خلاص اهو، طبعا شفاها خالص وغسلها حلو قوي. انا يا جماعه هو جوزي اللي عمل الحاجات دي مش انا، لان انا ما بقدرش امسك الحاجات دي اصلا بصراحه. فتحها من جوه بقه كده، فتح بقه وغسله حلو قوي من جوه برضو. ريان عمال يقول يا عيني وصعبانه عليه يا عيني. فكده خلاص اهو. حاول بس ادارين افرح، احنا عمالين نغسل فيه كتير خالص. هو يعني جوزي عمال يغسل فيه بس لسه عمال بينزل في دم يعني. فاحنا برضو دلوقتي هات بقى كده الدقيق. هنا بقى انا بعمل ايه، بحط جنزبيل، حط تاني. كده حرام انا ليه عليك بحط يا في بابا، مش هيعرف يبص انا هتحرقه. معلش يا وين احنا بنعذبه عشان هو كان قليل الادب ما سمعش الكلام. لا ما تخافش يا ريم، هو لازم يا ريم بيحصل كده. وهنحط بقى كمان دقيق. انا بالنسبه لي لازم الدقيق والجنزبيل ما بيمنعوا اي زفاره خالص. اللي عملنا الراس اهي غسلت حلوه قوي، غسلها حلوه قوي من الدقيق والجنزبيل اللي انا كنت حطاها. طبعا بقى ايه هنعصر عليها ليمونه كبيره. الليمون عندي كبير شويه قد اليوستفندية كده، فانتي لو عندك ليمون صغير حطي بتاع 4 ليمونات ولا حاجه. انا جوزي بيمسجها بالليمون. ادعك بقى من جوه كمان. بصوا هتاكلوا لو عملتوها بالطريقه دي والله اطعم لحمه راس، مفيش زفاره ابدا، مش هتشمي ريحه زفاره خالص. شوفوا اصلا الميه ابتدت تنزل رايقه ازاي، كان بعد ما كانت بتنزل بدم لا خلاص يعني الحمد لله. بيرجع ده لايه بقى، لغسيلك فيها حلو قوي من جوه وبره كده وجوه بقها، يغسل الحنك من فوق كده حلو برضو بالليمونه، يدعكها كده فيها.
احنا سيبناها بالليمون شويه بعد ما دعكوا حلو كده فيه، وبيشطفها بقى من الليمون اهو. وهنا هنحطها في حله الضغط. حطينا بصلايه كده، شفتوا الميه منها، الميه خلاص نازله رايقه ازاي، ما عادش في ميه بدم بقى خلاص، نزل بالراس اهي. ونزلنا ببصلايه ايه بكم فص كده حبهان وكبابه صيني وورق لوري. هيعمل بصلايه كمان، هو شايف ان كده البصلايه دي صغيره، هيعمل واحده كمان كبيره. حطيت ايه بقى، طماطميتين كده وجزرايه وبصلتين، وكمان حطيت البهارات ايه بقى، توابل لحمه، فلفل اسود، وهنحط برضو ايه معلقه سكر كده. حطينا كده معلقه سكر صغيره، وملح، لا حطهم. وهنحط كمان كركم. بصوا هتاكلوا اطعم شوربه، ممكن تاكلوها لحمه الراس. وانا اصلا ايه انتوا عارفين ماليش فيها، بس طبعا جوزي ساعدني فيها عشان انا مش بقدر امسكها، وعارف ان الحاجات دي ما بقدرش، جسمي بيقشعر، ما بعرفش امسك الحاجات دي بصراحه. فهو بقى دلوقتي ايه، يلا تعالى اقفلها بقى. هيقفلها اهو. طبعا بما اني برضو ما بقدرش اقفلها عشان ايدي، فهو بقى ايه خلاص اهو قفلها. هنحط الصفاره. حله الضغط دي السيف قدر، بيقولوا عليها في السعوديه قدر ضغط. القدر ده السيف قدر، اسمها قدر ما اللغه العربيه القدر يعني الحله. خلاص كده اما بتطلع بقى، بتطلع من حله الضغط بتاعنا، هوريكم بتبقى عامله ازاي. هنا بقى خلاص هنفتح الحله. وانت بتقول يا عيني. خلاص كده لحمه الراس بتاعتنا طلعت اهي، جميله. وطبعا كمان كنت انا عامله كمان كبسه، عامله كبسه اللحمه اهي. والحله بتاعتنا عشان ما نقومش كل شويه نغرف، وزي ما انتوا عارفين الليمون والزيتون، جوزي بيحب الحاجه تبقى قدامه كده. والشوربه اهي. لحمه الراس دي طبعا لمين؟ لبابا ريان، طبعا ماليش فيها، فهو بالهنا والشفا ليهم بقى. يلا ده كان اكلنا النهارده.